هلاو، شلونكم؟ اليوم سويت لكم كباب دجاج كلش طيب صار وسهل كلش ويعتبر صحي للي يدورون اكل diet ووجبات صحية. سويت ويا هذا الصوص يجنن، خصوصا المشاوي، واكثر شيء ويا الكباب. خليت نص كيلو صدر دجاج و100 غرام لية. ضروري تكون لية، يعني حتى بدون اللية راح يطلع ناشف وما بيه اي نكهة. وخليت نص بصل ونص فلفلاية خضراء ونص جزراية، وخليت شيبس بالملح والخل. اذا ماكو تقدرون تستغنون عنه بنص ليمونه هي وقشرها، العفو ربع ليمونه هي وقشرها بدون نوى. وخليت ملعقة كوب دبس فليفله الحلو، هاي اختيارية اذا ما عندكم كلش عالي. وملح، بس ملح. ثرمته ناعم وبديت اشكله. سووا الشكل اللي يعجبكم، يعني شلون ما تحبون سووه. وتقدرون تشووه بالفرن او على الطباخ بطاوه بدون اي دهن، لان هو الدهن اللي راح ينزل. اني استخدمت الصاجيه او شوايه من ماركة امبليوم، حرارتها كلش سريعة، وهو يعني على السريع استوى عندي. تقدرون تتحكمون بالحرارة مالتها، تعلون او تنصون، وبيها مجر انه ينزل بيه كل السوائل والزيوت اللي تنزل من الاكل. جربوها كلش طيبة، راح تعجبكم. عوافي.